بسم الله الرحمن الرحيم. بمناسبة الذكرى السادسة للبيعة على العهد والوفاء نجدد البيعة والولاء لقائم مسيرتنا خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود، وإلى صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز آل سعود، راجين من الله العلي القدير أن يحفظ لنا حكومتنا الرشيدة، وأن يحفظ على بلادنا الغالية نعمة الأمن والاستقرار. اللهم إنا نشهدك أننا قد بايعنا خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز، احفظه ووفقه لما تحب وترضى. معكم الطالبة إيناس عبد الرحمن محمد سيد، الصف الثاني متوسط ألف.